شوفوا شرح صاري في الطاكسي، شوفر مهبول وغير يشارشي، وحب يخربلو في بالماضي، غير متخافش كاميرا كاشي. شوفوا شرح صاري في الطاكسي، شوفر مهبول وغير يشارشي. أعزائي المشاهدين أينما كنتم، في الشرق، في الشمال، في الجنوب، في الغرب، مرحبا بكم في سابع حلقة من الكاميرا الخفية وزير السعادة، موجهة إلى جمال بلماضي. رايحين نشوفوا في هذه الحلقة des réactions شابين بزاف إن شاء الله، وما تروحوش بعيد عليكم أنا، وإن شاء الله تعجبكم. السلام ورحمة الله. نعم؟ اطلع اطلع. السلام عليكم. سلام. لاباس بخير. وزير السعادة آي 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 number one كالعادة آي. ولدينا حاليا خبر عاجل عن إقالة الناخب الوطني جمال بلماضي من العرض في فريق بانتظار الفصل بين أسماء مقترحة من مدربين على رأسهم المدرب الفرنسي ريمون دومينيك والمدرب المصري حسن شحاتة. وجاء هذا الخبر في بيان رسمي نشره موقع الاتحاد الجزائري لكرة القدم، حين يتجه لتوفير شروط البقاء قبل المواجهة في شهر مارس القادم. إلى كأس العالم. حاول déjà. اسمح لي خو، اسمح لي، اسمحوا لي، والله غير كارثة، والله العظيم غير كارثة. وسينا يخدم sérieux على نحاوه، والله ما فهمت فيه والو هذه. سبحان الله العظيم. الله يسهل عليه خو، كيفاش الله يسهل عليه. انا والله ماني سامع به كاع. فرحان يا خو كي خويا، اسمح لي، راك ça va خويا؟ واش بك نجيب؟ والله يسهل عليهم يدخلوا في دراهم عجب، وانا نضل. يا اخي رانا نهضروا على الشخص هذا، الشخص هذا sérieux جاي يخدم خو. ايوا من بعد خويا جاي يخدم، الله يسهل، عمر جيوبو يروح يجي شي واحد اخر يخدم في بلاصتو ولا كيفاش؟ كاع يعمروا جيوبهم خويا، كاع يعمروا، غير هو كاع عمروا جيوبهم خويا. يجي يخلد فيها خو. لا لا ماشي يخلد السيدة. واش دار بلماضي هذا خونا؟ دار خويا دار. واش دار؟ الا ما دارش روح دير انت. انا والله غير راني داير الحمد لله. واش داير انت؟ الحمد لله عمر لي جيوبي. واش عمرك جيوبي؟ الحمد لله خويا. يا خويا لا تقدر l'équipe nationale هذه روح شدها انت. واش ندير ب l'équipe nationale تاعك انا؟ يحصل الله يسهل. انا اسمح لي خويا، على بالك déjà la chaîne تاع الزيت واسمو، donc حبسني انا خويا، اسمح لي. بلماضي هذا وين تحبس خويا؟ والله راه واش بيك خونا؟ لا لا. السعادة آي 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 number one كالعادة. الله يسهل عليك. اسمح لي خويا، انتم والله ما تحبوا رجال، انتم كيف ما نحبوش رجال؟ والله ما تحبوا رجال. وشنو انت ما فهمتش؟ السيد ويخدم sérieux خويا. واش دار لك بلماضي خو؟ هضر معاك. خدم l'équipe nationale، خدمها خويا. بلماضي واش دار لك خو؟ واش دار لك؟ انا ما ادري وشنو واش دار لك بلماضي خو؟ ماشي دار ليا، دار للناس كاع، هو دار لي انايا. واش دار للناس؟ طلع الاعلام، ما دار والو، طلع الاعلام، c'est obligé طلع الاعلام. خرجنا Coupe d'Afrique premier tour تبهديله يا خا. انا غير يحاوزوا هذاك. انا هذا هو ال football خويا، هذا هو ال football، هذا هو ال football. واش تحب انت؟ غير ربح انت، ربح برك. هذا هو ال football خويا. السيد يخدم sérieux، انا شفت، انا نشوف فيه يخدم sérieux خويا. اسمح لي، اسمحوا لي. ها واش دار لك؟ هما كيخدم sérieux. انا يدير لي، انا يدير البلاد خويا، يدير البلاد. جاب لي الزيت، جاب لي البطاطا، جاب لي الاخر. واش دار لي بلماضي؟ واش يجيب لك؟ هو اللي يجيب لك، هو المسؤول تاع الزيت والبطاطا والحليب هذا، ماشي هو المسؤول خويا. اي خلاص، ما هو بالون هو. يا ودي كل واحد في بلاصتو. واش دخل ال football البطاطا والحليب خويا؟ جاب لنا قوطي خو. ما جاب، واش يجيب لك؟ واش جاب لك خو بلماضي؟ برك pour le plaisir تاع البلاد و c'est tout. اما حوايج واحد اخرين، البطاطا والحليب هذيك، هذوك عندهم الشخص واحد spécial تاعهم. ايه هو اللي يستكلف بالبطاطا والحليب هذا. وزير السعادة آي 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 number one كالعادة. انت déjà شدها انت ودير. واش ندير؟ شد l'équipe nationale ودير. ندير خير من بلماضي. فيك غير الهضرة يا وسمك. اسمح لي خويا، انا والله غير اسمح لي، راك قلقتني خويا، والله غير قلقتني، اسمح لي. انا déjà الحليب. لا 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 اسمح لي، والله غير نهبط انا، اسمح لي. والله ما نكمل l'appel direct بالعكنون، والله غير على جالك نكمل l'appel بالعكنون. اسمح لي وين حبيت حبيبي. لا لا ماشي هكذا خويا، لازم تعرف واش راك تهضر. واش جاب لك بلماضي؟ واش جاب لك؟ واش درت انت؟ واش درت خو؟ انا نقول له واش جاب لك، هو يقول لي انت واش درت. واش جاب لي؟ واش جاب لك؟ واش يجيب لك الزيت بلماضي هذا؟ يجيب لك الحليب، يجيب لك البطاطا. الزيت انا مانيش هضر على الزيت خو. ايه وشنو واش يجيب لك؟ واش قال لك؟ واش جاب لك يا خو؟ اسمح لي خويا، ماشي غير دراهم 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 خويا. واش هاو جاب نتيجة للبلاد. واش فرح مثلا؟ واش فرح؟ واش فرح؟ يفرح يفرح. واش عندنا حنا؟ ما عندنا والو خويا، الشعب تاعنا ولا غير في ال football، عندنا la culture حنايا. كليتو روحتيكم ربح deux matchs ولا trois matchs ولا ما بيش 35 ماتش، واش من الماتش اللي رابح زعما شغل حاسبين روحتيكم ب l'équipe nationale تاعكم ومن بالماضي وما على باليش. اخويا انت على بالك ما راكش عايش هنا، اسمح لي خويا. جاب لك انا اسمح لي خويا، اسمح لي غير نهبط غير نهبط خويا. جاب لك لا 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 غير نهبط خويا، والله غير قلقتني، اسمح لي. روحك لا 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 غير نهبط خويا. اسمع انت باين ما راكش عايش هنا، والله ما راك عايش هنا. عايش هنا يا خويا، والله ما راك عايش هنا كاع، راك عايش hors chantier. روحك برك يا ودي، خليو الرجال يخدموا، كاين رجال في كل ميادين، في الثقافة، في ال sport، كاين في كل ميادين كاين رجال يحبوا يخدموا. انتم على بالسبه تاعكم ما خليتهمش يخدموا. اعطيني حاجة دارها بالماضي. اعطيني حاجة دارها بالماضي، جاب لك قوطي ما تفتخر به. واش من قوطيه؟ وان شاء الله العقوبة، ان شاء الله ال coupe du monde ان شاء الله. وعلاه؟ عاود عاود ان شاء الله العقوبة ال coupe du monde خويا، اسمح لي نقولها لك صراحة. علاه؟ ما عنديش confiance. علاش لا لا علاش لا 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 اسمح لي خويا، راك غلط، راك غلط. واش راك تهضر؟ واش دار بالماضي؟ لا دار واش دار بالماضي؟ sérieux sérieux. واش دار؟ ربح كيما كاميرون وقيلات. يربح زوبليج ومازال يربح، ومازال ربحوا ان شاء الله. علاه انا واش دار ما كان كاميرون برك. لا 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 ان شاء الله وفيها خير ان شاء الله. تفاءل خير يا وسمك، تفاءل خير. انا والله غير اسمح لي خويا راك قلقت لي. ريمون دومينيك ويجيب لي شحاته، حسن شحاته مليح. واش يقول شحاته هذا؟ ما والو. بالماضي حكرتو نتايا، بالماضي حكرتو، ما كان والو بالماضي تاعك. لا ما تحكروش في الناس يا وسمك، خليو الناس تخدم، خليو الناس تخدم حبيبي. إما لا روح شدها انت، vive شحاته، وروح شدها انت. إما لا حسن شحاته، شد انت l'équipe nationale هذه وري روحك حبيبي. vive شحاته، vive شحاته. خويا اسمح لي خويا، اسمح لي خو، درنا الكاميرا cachée، اسمح لي فقط قلقنا شوية السيدة قربها قرب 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 خويا. يا خويا ان شاء الله حنا نتمناو الخير ان شاء الله للبلاد هذه، ونتمناو ان شاء الله ننجحوا في كل الميادين، في الثقافة، في ال sport، في كل المجالات ان شاء الله. ويحيى بالماضي، ويحيى بالماضي ورانا معاه ان شاء الله حتى نديو la coupe du monde ان شاء الله. ولما لا ان شاء الله يسمي الخير ان شاء الله. بارك الله فيك. صح خويا، بارك الله فيك، ربي يجازيك. اخويا نقول للشعب الجزائري صحة رمضانكم، تصوموا بخير ان شاء الله. هم شدوني، بارك الله فيكم، هم شدوني فيه. يعطيك الصحة، صحيتو. تحضركم، السلام عليكم وبارك الله فيكم. شوفوا شرح صاري في الطاكسي، شوفر مهبول وغير يشارشي، وحد يخربلو في بالماضي، غير ما تخافش كاميرا cachée. شوفوا شرح صاري في الطاكسي، شوفر مهبول وغير يشارشي.